السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. المهم خوتي العزاز، كما قال السيد، قال لك حنا صحنا من الحديد صحنا غير العدس. الله يرزقنا الحلال ان شاء الله. صلوا على رسول الله. المهم رانا اليوم هنايا في مرسيدس بنز في مدينة لار. المهم خوتي العزاز، كاين بزاف طوموبيلات نصوروهم اليوم. المهم صلوا على رسول الله ودوك نبداو. صلوا على رسول الله خوتي العزاز. هادو الطوموبيلات الاولانيين غير للتمتع برك، تمتعوا برك خوتي العزاز. ابكي اللي ما عندكش الصحة، ابكي اللي ما عندكش الزهر. صلوا على رسول الله خوتي. طوموبيل كيما هذه في الجزائر لو كان واحد يكسبها ما يخرجهاش برا كاع، واذا خرجها ودار لها parking برا يدير لها عساس. السيد راه حاطها برا خوتي العزاز. خوتي برك حبيت نوريكم هاد العفسة. الموتور تاعها ليكم القوة تاعو قد منها 6.3. تصويرة تشي جيفارا القدام، الله يبارك ما شاء الله تبارك الله. هذه خوتي برك باش تمتعوا، الله يرزقنا الحلال ان شاء الله، قولوا امين. صلوا على رسول الله. بعد الفاصل سنواصل. ما صورنا لكمش لداخل، سمحوا لي نضربوا عليها تقرعيجه. هذه معليش واحد يقرعج عليها لداخل خوتي، هكذا كوكب هكذا كيما هذا ماشي دائما تلقاه. داخل salon cuir احمر كما قالوا الاخو، القفافل القفافل. صلوا على رسول الله خوتي، الله يرزقكم الحلال، قولوا امين. عدنا والعود احمد. جينا لكم ثاني طوموبيل شابه، الله يبارك ثاني ما شاء الله. هذا راهي مكسرة منا، ندخلو يدينا نقرعجو. ها شفت حنا كيفاش نخمو غير راهي مكسرة، راهي ماشي مكسرة، دايرين لها بالعاني خاوتي هكذا باش تنفس، بس السخانه ما تاكلهاش. صلوا على رسول الله. السخانه خاوتي راني بالكلاكيت ما شاء الله تبارك الله. المهم خاوتي هذه SLK 300، SLK 300 دير 44,000 45,900 مليون جزائرية، 2019 ماشية 7,900، اوتوماتيك 245 PS essence. صلوا على رسول الله. عدنا والعودة احمد. وخاوتي العزاز، بعد ما بدينا لكم دخله قوية مرسيدس الخشينه خاوتي العزاز، كنت حاب نبدا من الجهة اللي من هيه، non قلت نبدا من الطوموبيلات ما كاش بزاف، نوري لكم les prix تاعهم. صلوا على رسول الله. كاين بزاف ثاني دومونديوني مرسيدس، والله كاين بزاف على كل حال طوموبيلات قريب كاع يدومونديوني 406 تاع 1900 حجره، واهم يدومونديوني فيها زعما الواحد ما يكذبش، بصح كل واحد وقسطو، حنا ما نخسروا القسطو حتى لواحد. انا نقدر نوفر لكم حاجة، هي نقدر نجي نصور خاوتي ولا غير نصور بالمحبة كاع. المهم صلوا على رسول الله. هذه طوموبيل راك تشوفوا فيها قدامكم، صبر شوية ندير نواظر تاع الشمس نقرب هكذا باش نقدر نقبض ال prix صحة. هذه خوتي B 180، B 180، 27,990 معناتها 28,000 اورو، 560 مليون، 2019. شوف الناحية النواظر برك، يمكن هي على جالها مانيش نشوفها مليح. سيدي ربي. صلوا على رسول الله خاوتي. لا ماشي النواظر بعيدة، كتيبة رقيقه بزاف. 2019 8800 كيلومتر ماشية، اوتوماتيك 136 PS essence. صح. صلوا على رسول الله. كاينه ثاني هذه خاوتي العزاز، B220، 4 matic، دير 29900، معناتها دير 30000، معناتها 600 مليون جزائريه. 2019، 5800 كيلومتر ماشيه، اوتوماتيك، 190 PS، essence. ان شاء الله ربي يرزقكم الحلال، قولوا امين. جينا لهذه خوتي العزاز، B200 D، دير 30000 اورو، 29990، 2020 سنة الصنع، ماشي 11400، اوتوماتيك، 150 PS. هذا حبيبنا déjà شراها 2020 ومشى بها 11000 في 8 شهور. ايه، الله يبارك. يمكن ما عجباتوش اللي شراها ومشى بها، ويمكن ما عجباتوش ولا je sais pas. المهم هذا la fantaisie تاعي برك. صلوا على رسول الله. هذه خوتي B la 250 progressive، دير 28990، معناتها 29000، معناتها 580 مليون جزائريه. 2019، 5600 كيلومتر، اوتوماتيك، 224 PS، بنزينه essence. هذه ما فيهاش ال prix، هذه ما فيهاش ال prix. صح، نصورهم لكم من اللور، خفيف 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 ظريف. كاين بزاف اللي يحب شغل يقرعج من اللور. ها صلوا على رسول الله برك وادعوا لنا معاكم. اللي عنده باباه ويما حيين نقول لهم يسلم لهم على راسهم، نقول لهم محمد ادم يسالي عليكم وقال لكم ادعوا لي. واللي باباه ويمه ميتين كيما بابا ويما، الله يرحمكم يا بابا ويما، وخويا خالد الله يرحمه، وكاع المؤمنين ان شاء الله. ان شاء الله ربي يرحم امهاتكم. صلوا على رسول الله. المهم خاوتي، صورنا لكم باللور، نزيدو نروحو نضربو تقرعيج على les prix هنايا. هذا مولفين هنا les quatre-quatre، مولفين يحطوا les quatre-quatre، ماشي محطينهم les quatre-quatre. خوتي العزاز، هذه la Classe GLA la 180. شكرا على المشاهدة خاوتي اخواتاتي، صلوا على رسول الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة اذا كنت من المتابعين الجدد، فعل الجرس ليصلك كل جديد تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. صلوا على رسول الله. سلام.